إذا مشاهدينا متابعينا، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد والحصري من قناة دنيا تيفي. راح ندير لكم فيديو صباحي، فيديو خاص بأسعار الخيول وأسعار أجمل الخيول الجزائرية من سوق السوقر لولاية تيارت. عندنا أول عرض للبيع، عندنا هذا الخيل هذا عمره 7 سنين وراهم عاطين له شحال؟ راهم عاطين له 16 مليون و500. هذا الخيل شباب الله يبارك. قل لي يلعب قلبه وتمرد؟ هذا يلعب قلبه وتمرد. منين جانا الخيل هذا؟ تيارت. هذا الخيل منا من ولاية تيارت. تيارت معروفة ببلد الفرسان وبلد الخيول. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو باش تتواصلوا مع السيد، رقم الهاتف تاعك 06 57 08 53 01. المكان هو تيارت. نذكر المتابعين انه رقم الهاتف راهو جاز، تقدروا تتواصلوا معاه اللي عجبوا هذا الخيل. ونذكر المشاهدين انه هذه القناة الهدف تاعها هو التعريف بالثروة الحيوانية في الجزائر. إذا مشاهدينا عرض آخر، كاين هاد الخيل عنده 7 سنوات وراهم عاطين له فيه 12. قل لي أخي الكريم يلعب قلبه وتمراد؟ هذا يلعب قلبه وتمراد. هذا وهذا الخيل جانا من المكان اللي جانا منه منا. هذا الخيل منا من تيارت. تقدر دير دورة خفيفة هنا هكذا. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو الرقم تاعك 06 55 44 43 03. المكان تيارت، المكان هو تيارت، تقدروا تتواصلوا معه. إذا متابعينا عندنا هاد العودة عندها 6 سنوات وراهم عاطين له فيها شحال؟ 81. راهم عاطين له 81. شحال راك طالب فيها انت السعر؟ مازال. قال لكم مازال السعر. رقم الهاتف تخليه باش يتواصلوا معك الناس. شي واحد تعجبه؟ لا لا معليش. اذا متابعينا هاد العودة ما على بالوش السن تاعها شحال، وراهم عاطين له فيها 8 ملايين و300. سعر البيع تاعها شحال بالتقريب البيع؟ والله ماني عارف، عارف. ما على بالكش. السوق هذا. راني مع السيد. هي نخبرك شكل. شحال في عمرها العودة؟ هذه؟ هذه نخبرك انا شحال. هذه عندها 5 سنين cinq ans. عندها 5 سنين. cinq ans. الله يبارك. واش من القناة هذه؟ قناة الأسواق الجزائرية تاع المواشي تاع العواد تاع نبينوا الثروة الحيوانية تاع الجزائر. واش من القناة هذه؟ خبرنا باش نشوفوها في اليوتيوب، اكتب دنيا تيفي تخرج لك، يخرجوا لك كاع الأسواق تاع الولايات. يبارك فيك. رقم الهاتف تخلي باه يتواصلوا معك الناس. رقم ما كاش رقم الهاتف. اذا متابعينا هنا كاين زوج عودات راهم عاطين له فيهم 27 جملة. كاينه هذه وكاينه، اسمح لي تو، وكاينه هذه. الله يبارك. هاي لك هذه شحال السن تاعها ما على بالكش؟ 11 سنة. قال لكم هذه يكون عندها 11 حتى 12 سنة. قل لي عاقلين العودات هادو شوية؟ عاقلين في زوج، في زوج عاقلين. اذا متابعينا رقم الهاتف هو اللي عجباتو هاد العودة ولا هادي، انا صورناهم دوكا. الا حبيتو تتواصلوا معاه رقم الهاتف شحال؟ 0673 63 10 10. المكان هو السوقر، تقدروا تتواصلوا معاه. كاينه هذه بزاف شابه الله يبارك ما شاء الله. اذا متابعينا كاين هاد العودات في زوج ارباع وراهم عاطين له شحال عاطين لك؟ 14 في زوج. في زوج راهم عاطين له 14 ونص. وهاد الخيل جاونا واش من المنطقة هادو؟ هادو منا من ولاية تيارت بين قوسين السوقر. سوق الاسبوعي السوق هو كبير. اذا متابعينا رقم الهاتف هو اللي حاب يتواصل مع السيد على هذا الخيول. شحال تخليه لي الرقم تاعك؟ رقم الهاتف هو تفضل 06 57 65 22 64. المكان هو السوقر، تقدروا تتواصلوا معاه. استنى نصوروا هذيك منا، اسمح لي تشوف. راهم معمرين ولا لا؟ لا شوية مش قاعد. ما فهمتنيش، دافعين ولا لا؟ لا هذا عود وهذه عوده دافع. هذا لا، نذكر المتابعين انه هذا العود الذكر، وهذه عوده شهرين. وهذه هاي وراهي الانثى، هذه الانثى تاعو. هذه الانثى عمرتو بها؟ ايه تعمر بها. d'accord. هاي لك تعمرت بهذا اللي راه معاها. هاوليك عندها شهرين، قلت لي شهرين. إيه. شهرين، عندها شهرين من اللي تعمرت. رقم الهاتف راهو جاز، تقدروا تواصلوا معاه اللي عجبو هذا الخيل. اذا متابعينا عشاق الخيول، عندنا هاد العودة الله يبارك، هذه بزاف شابه، ما من اللون تاعها، عينيها، وجهها، ودنيها قصار الله يبارك ما شاء الله. راهي مع وليدها. وليدها شحال في عمره؟ عنده 15 شهر. وليدها عنده 15 شهر الله يبارك. وشحال الله معطينكم فيها؟ ما زالت ومهره في 3 مليون. لا لا، شحال معطينكم؟ هي المهره في 3 او شهر معطين. مازال ما عطاو، ساوموك في المهر برك، ساوموه في المهر. المهر شحال عطاوك فيه؟ 3 ملايين. هاوليك المهر تاعها ساوموه 3 ملايين. وليدها شبيب الله يبارك ما شاء الله. هي معمرة هي؟ ها؟ لا لا ماشي معمرة. رقم الهاتف تخليه هنا تاعك. لا لا ما حبش يخلينا الرقم، راهو حر. شكرا على المشاركة اخويا. اذا مشاهدينا هاد العود الثني وراه معاطين له شحال قلت لي؟ 8 ملايين و700. هذا جانا من ولاية المنطقة، هذا من هذا من تيارت. هذا العود تاع هذه المنطقة تيارت. دورت شو لهنا خويا؟ دور دور ولا ça va ça va. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو الرقم تخليونا تاعك، الرقم الهاتف تخليه 06 72 4 74 13. المكان هو تيارت. يلعب قلبه وتمراد هذا، يلعب قلبه وتمراد هذا. إذا متابعينا عندنا هاد العود عنده 8 سنوات وراهم مساومينو. أخي الكريم شحال ساوموك؟ 18 مليون. 18 مليون عطاولو. يلعب قلبه وتمراد هذا، يلعب. هاد الخيل جاتنا من ولاية، هذا منا من تيارت. إذا مشاهدينا رقم الهاتف هو 0674. شحال؟ 0674 0674 00 69 04 69 04. جبد العودة لهي، جبد العودة لهي، العودة. سنها شيء. إذا مشاهدينا هاد العودة عندها 3 سنوات وطولوا فيها 23. هكا أخي الكريم سوموه 23. أني جاي. هذه العودة شابة الله يبارك. إذا متابعينا رقم الهاتف هو رقم الهاتف تاعك شحال؟ 07 06 76 66 37 05. هاد البلاصة بزاف danger parce que المكان شوية ضيق ما نقدرش نصور. والله غير صعيبة الحالة. أنا لو كان يصكك كاش عود هذاك ما عطاك الله. وين يصيبوك المكان؟ تيارت. هذا منا من تيارت، تقدروا تواصلوا معاه. اذا متابعينا، هاد العودة عندها 8 سنوات وراهم مساومينو 9 ملايين. تلعب قلبه وتمراد. تلعب قلبه وتمراد. هاد العودة جاتنا من ولاية المنطقة تيارت. هذه منا من تيارت، بلد الخيول وبلد الفرسان. لا لا لا، شريش. هي معمره ولا؟ مع مولاها، هضر مع مولاها. دقيقة، يهضر مع السيد. هذه 9 و200. ما ربح انت تبيع، هذه مشكلة نتاع البيع، شحال تبيع؟ اول مش مساومي. معمره ولا مازال؟ لا لا، مش. ماشي معمره. رقم الهاتف تخليه المتابعين يتواصلوا معك؟ ما حبش يخلي لنا الرقم للاسف. لا، راه يقول لا لا لا، البيع مش عليك، الرقم. الرقم على البيع. معليش. الحوار تاع السومه. الرقم تخليه المتابعين؟ ما حبش، معليش.